السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم الناس الكل من جديد في قناتكم قناة ماهر إرادة على اليوتيوب. في الفيديو متاعنا اليوم باش نشوفوا كيفاش شرينا الشامبينيون والانواع متاعو والاسماء متاعو، طريقة التطيب متاعو، حتى لين مشينا عملنا التجربة وطيبناه، وبالطبيعة باش نشوف تفاصيل كيفاش نظفناه وكيفاش الدنيا الكل. تابعوا معنا الفيديو. Cèpe. هذه عاود الاسم. Cèpe, cèpe. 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 واضح. لا. Orange. Orange. واضح. Girolles. Girolles اللي هو نفس هذا. نفس هذاك. واضح، girolles. Chouvrette. Chouvrette. هذه chouvrette سموها chouvrette الخشين، وهذه chouvrette الجويد. الكل هذه وهذه كيف كيف. كيف كيف هاي. كلهم هذاك فرع. هذه وهذه، هذه la girolles، هذه la girolles. Girolles. هاي هذه girolles. وهذا؟ وهذيك orange، orange هي الكبيرة. تشبه هذه. هاي orange، هي في روحها، غير هذه الكبيرة وهذه الصغيرة. هاي به الاسوامات كيف كيف، نفس السوم كل. نفس السوم. وشنو هو الحاجات اللي يستعملوهم باش طيب؟ كلهم نتاع الطيب. كلهم؟ الطيب. معناها يقدوهم في البيتزا. بيتزا، مقارونه، توا كيما هذا يجي مقارونه بالصلصه، يجي هذا يجي مشوي. إيه، مشوي، سبحان الله. هذا زاد ينجم يا اخي. مشوي. وشنو هو فيه بروتين، معناها هو علاش يعني بروتين كيما العظم، كيما الحوت، كيما اللحم. كيما اللحم، كيما اللحم. كيما اللحم، كيما اللحم. كيما اللحم. Voilà. به شنو هو الاسوامات؟ بقى عندك 15. هاي. فهمت، 20 هذا ليس معناها في الازمان نعطيك 15، فهمت، ال chouvrette زاد 15. هذا يبرك 20. هاي هذاك 20. فهمت به. ال cèpe déjà كان غالي، توا يسمى تاعه. 15. به الموسم نتاع الاكثرية في بداية الشتاء، قبل حتى ما يدخل الشتاء قوي. نحن راهو كان مفقود، هو تو عنده presque 3 4 سنين مفقود. حتى انا زاد لاحظت. توا كرجع. 3 4 سنين مفقود. مفقود. هما شكون اللي خرجوا الشامبينيون؟ جماعة ولاد هليل، معناها معروفين أكبر بلاصتنا نحن هي في الشامبينيون. قبل كانوا يجوا ثم مع الصيادة، خاطر نحن كانوا الألمان والواحد اللي تعرف في الشامبينيون بهم هم تعرف أنا. ولاد هلال فانا عام هذا؟ هذا في الثمانينات. في الثمانينات. في الثمانينات. اما قبل ما كانش معروف ما ياسر. كانش معروف في الثمانينات، تعرف من وقتاش؟ من 83 بدا الشامبينيون عندنا نحن. طيب في الخضرة مع المرقه. يلزم هذا يتحط في الماء. يسمط في الماء، معناها كيما البروكلو بالضبط. ماء وملح، نحى منه الطعم نتاعو. بعد طيب على روحك، تصفية وطيب على روحك. كيفاش طيب؟ شنو طيب معناها؟ يجي فوق البيتزا مثلا. الشامبينيون. شامبينيون، هو شامبينيون. انا باش نختار. اختار اللي يطيب حتى اختار مقارونة. اللي طيب مقرونة. اختار اللي انت. قداش كيلو وقداش يعطيني كيلو؟ هذيك، يعطيني من هذيك. نعطيك من هذه. هذا لا كيلو ب 15. صحيح، زيدك اكل بوغوسه هذيك، صحيح، حط لي هذيك غير رواية باهي. اعطيني واش تنوعها حط من بعد، واعطيني شوية من هذيك، حسيلو كل حاجة منها واحدة يس. شوية وش اسمه هذا؟ Girolles. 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 يعني قلت لك يعني باش انا ناخذ برشا الماء، انت تصرف براسك، ماذا بيا نخلي لك pourboire. هاي برا يمشي شوف تراه قداش سيدي يطلع هذاك، يوصلوا هذاك قريب كيلو. اللحظة هذه مش normal، ونحن ماشيين سامي تو قال لي لازم نعمل تحريش، جا صاحبي سامي شوف هذه حليت. قال لي حليت تو. هاي مرحبا بكم، طابونة سخونة في عند دراهم. على الجمر. على الجمر. عندنا شوية عظام مسموطة لهنا. شنو سامي محل جديد هذا؟ هاي. والفاز الطيارة برشا تقول لك خذ الساندويتشيك رجله وحدك، وانا وسامي نلوجوا عليها بطبيعتنا، نحبوا نعملوا ساندويتشاتنا وحدنا. كما تشوفوا قشرنا شوية عظام، رجلنا سلطة مشوية، الهريسة بطبيعة سامي هو اللي رجل، انا نصور، شوية طن، شوية دنيا الكل. ركحنا ساندويتشاتنا وخذينا الساندويتشات ومشينا باش نفطروا في الطبيعة. اوكي تو بعد ما باش نكملوا نفطروا باش نمشوا مع بعضنا المطبخ الطبيعة بيروحة باش نجربوا الشامبينيون كيفاش قال لنا الراجل باش نخدموه، وتشوفوا كيفاش نصمتوه في الماء وكيفاش نطيبوه باش نعملوه sauté ان شاء الله. نشوفوا مع بعضنا المراحل واحدة واحدة. بسم الله. هذه اسمها l'orange. OK، نزيدو نعملو لهم tournée اخر نتاع غسيل. كما تشوفوا قاعدين نبدلوا كل مرة في الماء، donc نحسوهم نضافوا بالقدا، c'est bon. الماء ذا يخرج لنا نظيف، ما فيهوش كحولية هكا بتاع تراب ولا غز ولا كذا. المنظر متاعهم فيه برشا ألوان بصراحة تشهي ما شاء الله. بسم الله. تو هذه المرميطة حبيت نستعملها exprès باش نعطيكم قداش صبيت بالضبط الماء. باهي، خاطر عندهم رقمة لهنا. بسم الله. باهي، نقولوا 3 إترات ماء، presque كيلو 200 غرام حاجة هكاك. D'accord، 3 لتر ماء باش نسخنوا تو الماء ونحطوهم يتصمتوا هكا، نملحوا الماء باش ما تجيناش مسوس. وهكا هو بعد كي تسقطوا انتو كل شيء هكا والملح يتنحى يمشي على روحه، يبقى كان دوبلاش. OK، تو بعد ما ولا يغلي الماء كما تشوفوا، بسم الله، باش نحطوا واحدة واحدة كما هم. بسم الله، بسم الله. هذه كحلة شوية normalement، mais normalement ça va، ماهيش بها حتى شيء، عادي من الهواء برك. هذه تبدا خضرة شوي. هذه ال cèpe وهذه الكريفات. بسم الله. OK، وهذه l'orange. هذه شو اسمها؟ نسيت. باهي، OK، حطيناهم تو كما تشوفوا. باش نزيدو نستنوهم حتى لين ينضجوا، وبعد نقصوهم، بعد نشوفوا شنو نطيبوهم، sauté ولا شنو الحاجة اللي باش نطيبوهم. OK، بسم الله. OK، نخلوهم تو، نحاول نغطوهم باش نربحوا أكثر طاقة. C'est bon، خليهم تو في المرحلة هذه ينضجوا، يطيبوا بالكدا بالكدا. بعد نحولهم الماء هذاك ونقصوهم ونشوف كيفاش نعملوهم sauté. في المرحلة متاع الغليان باش تشوفوه. Voilà. OK، المرحلة متاعنا تو باش نشوفوا بعد 45 دقيقة من اللي حطينا الشامبينيون في ماء يغلي مع الملح، تو باش نشوفوا est-ce que طاب ولا ما طابش. بسم الله. OK، باهي، حسب ما نشوف فيه بدا يطيب. شفتوا كيفاش يولي؟ Voilà، هذه النتيجة النهائية متاعه. Bon، الطياب متاعو ما نعرفش، باش نذوق. بسم الله. ما ناكلوش باليسار عاد. بسم الله. عالمي. نكملوا التذوق متاعنا. ال batterie وفات اللي بدلتها. باهي، وصلنا لل cèpe. Voilà، هذا ال cèpe كان بكري اكحل شوي، mais توا انا couleur ه زبده ما شاء الله. نزيدو نشوفو زعما تنجح ال cèpe هذه من داخل كيفاش القوام نتاعو، كيفاش شكله. شتا ما فهمتش، كان قوام نتاع كبده، حاجه كيما الرخاويات، زعما بنينه. نتذوق بسم الله. والله بنينه، ماهيش خايبه. فريق الاعداد شاركنا رايك. شوف انا كبده، شنو رايك؟ كبده على حال. فريق الاعداد عجباتك؟ بنينه. فريق الاعداد ما عجب بها سيدي، انا هاني مازلت نكتشف. اول تجربه هذيا في الحياه. مالا شامبينيون. جماعة اللي تاكل في الشامبينيون شيخين يا معلم. ها؟ ايوه نحن شيخين اكثر، نحن عندنا الشامبينيون وعندنا ال aloe vera. Aloe vera، وما ادراك ما ال aloe vera. تتاكل، مازلنا ما جربناهاش، تو ناكلوها المرة الجاية نجربوها. باهي، هاني ما نجمش نحبس انا تو من خبزه الجاتو هذه. شوف شوف، تسمع كلام حتى حد يبدوش يشكروا لك ولا حتى شيء، شوفها en direct كيفاش الشيف يتذوقها. بسم الله. Vraiment والله impeccable. انا كليت منها اصلا قبل ما نعديها لل deuxième étape اللي هي انها تكون sautée. نحب نزيد نخليها تزيد شوي. الماء بدا ال couleur نتاعو يتبدل، هذاك باش نحوه complètement وباش نعاودو نقصوهم كيما تفاهمنا ونعملوهم sauter قبل ما تظلم علينا الدنيا، خاطر presque c'est قريب مغرب. Vite fait شوفوا مع بعضنا، يلا. قصينا تو البصل حاضر، تو البصل هذوما تو باش نحطهم في المقله، نذوبوهم شوي هكا في شوية زيت وملح، بعد نزيدوهم ال champignons و c'est bon ال plat نتاعنا جاهز. شوفوا تو كيفاش نصفوهم، تبعوا معايا. Voilà voilà، ها كل شيء قدامكم. يلا نقصوهم هاي. Voilà هذوما الدنيا نتاعنا تو باش نقصوهم، وكما تفاهمنا على المشاكل هذه او باش نوريك بالتفصيل المقله نتاعنا، ان شاء الله تكون واضحة في التصوير. بسم الله. شوية زيت زيتونه نحطوا، بسم الله، البصل نتاعنا مع الثوم. بسم الله. هاكا قدامكم les étapes باش ما تسالونيش كيفاش. هذوما حطيت quantité لاباس بها باش كي نذبلها. بسم الله. وبعد نحط فوق منها ال champignons ونعملو ال dégustation نتاعنا ونعطيكم النتيجة. نقصو تو على راحتنا المشاكل هذه، خلوها ديما tranche تتهزلنا بال fourchette. ذي مش الشامبينيون اللي ناكلو فيه مع البيتزا، ذا champignon spécial، ذا اسمه girole. بكري نسيت اسمه، بقيت نلوج عليه، girole. وصلنا للمرحلة الحاسمة بعد ما حطينا البصل والثوم في زيت زيتونة، فهمتني؟ تو عملنا لهم هكا تحريكة صغيرة juste نذبلوهم. تو باش نحطو الشامبينيون تاعنا. بسم الله. Voilà champignon جبلي sauvage، بنين مفيد مغذي صحي، فيه برشا فوائد تبارك الله. باهي تو باش نعطوهم هكا بسم الله تحريكة ونخلوهم شوية وقايت يتجمروا، ثم نعودوا لإحضار الطبق متاعنا. OK تو وصلنا للمقطع الأخير اللي باش ننهوا فيه الفيديو متاعنا. كما تشوفوا ظلام تو لازمنا نروح. بسم الله. حبت تكون على نار أقوى من هكا بصراحة، mais quand même هكا النتيجة كانت ما شاء الله. تو باش نحطوها في ال plat متاعنا. بسم الله. Voilà les plats تاع الشامبينيون تاعنا. في ال décoration بعديك كل واحد يتفنن كيفاش يحب يديكوريه. هو بما انه اللحم معناها باش تديكوريه كما انه يعني يشبه اللحم قصدي، تنجم تديكوريه بالقارص مثلا، ترونشيت طماطم. Décoration ضرورية بالطبيعة، معناتها العين تاكل قبل الكرش معناه. هذا ال plat تاعنا مزيان ما شاء الله كما تشوف. بسم الله. شفتوه تبارك الله عليه، حاجة واو عالمية plat ما شاء الله. كلفنا شنو؟ شوية بصل ثوم و20 دينار شرينا الشامبينيون. هذوما راهم يجوش معناها في repas واحدة، normalement تقسموا على زوز ثلاثة يطيب كيما قلنا في المقرونة وغيرها. Plat راهو ما شاء الله يوكل عائلة كاملة. بسم الله. شوفوا تو résultat. بسم الله ما شاء الله. Plat champignon. Vraiment. عالميين. تو وصلنا لنهاية الفيديو متاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم التجربة متاع الشامبينيون. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي، دمتم في رعاية الله والى اللقاء.